وضح كل شيء. هلا position نتمرن عليها. بدريه. ميرسي. Play. المايونيز. تعرفني؟ اعطيني ال لا لا لا، ما في parole. هيك ضربة الأولى بركة مثلا من الأولى. ضربة الأولى okay. ضربة الأولى بركة. شيء كلها معلومة. جد ولا شيء ها؟ Okay. لو فاكر اي حاجة ليا وصعبت عليك وجيت في بالك، لو قلبك لسه كان عليا تنساني ليه؟ ولا اللي جرالي مش كفاية؟ طب ده انا من يوم ما قالوا راجع وانا ردت روحي تاني. Stop stop stop. ظاهرة. مستني ايه؟ حبوا بعضكم برات الصف. لا يا جماعة لا. حبوا بعضكم برات الصف، لا حدا يغمس حدا ولا حدا يضحك لحدا. لا تغمزيني يابا. خسر جمهور شي، ما في حد صوت لي. تلبسني البدرية انت. لا عزوزو. شغل شغل دي جي العب. Sorry. لبرا please. ركزنا، يلا نعيد. اقعد اقعد وجهك بوجهي هون، طلع فيي هون. لو فاكر اي حاجة ليا وصعبت عليك وجيت في بالك، لو قلبك لسه كان عليا تنساني ليه؟ ولا اللي جرالي مش كفاية؟ طب ده انا من يوم ما قالوا راجع وانا ردت روحي تاني فيا. مستني ايه؟ في كل طريق مشيت معاك بنادي عليك، في كل الناس بشبه فيك ومش بلاقيك. ساعات بشوفك قدامي واقول هعيش يا دوب ما فيش، وارجع اضحك على حالي. حصل لي ايه ده كله ليه؟ معقولة ده اللي بيجرالي؟ ساعات بشوفك Okay stop. واقول هعيش. بعدك عم تغني حد الغنية. اي بعرف، اصلا صوتي مش هذايا اللي نغني بيه. يعني بعد ما فوتينا ب mood الغنية بعد. واحد كان راقد يعني صوته راح يكون ما طلعش كله. غنيتي اليوم ولا بعد؟ لا. ولا مرة؟ ولا مرة. طيب بنعيدها من الأول please. خليها ماشي من الأول، من الأول خليها ماشي. على الميكرو غنيون، على الميكرو هون. سلطني على النغمة، اسمعي النغمة صح. لو فاكر. ولا اللي جرالي مش كفاية؟ طب ده انا من يوم ما قالوا راجع إيك ساعات بشوفك قدامي واقولها عيش يا دوب ما فيش، وارجع اضحك على حالي. حصل لي ايه ده كله ليه؟ معقولة ده اللي بيجرالي؟ وارجع اضحك على حالي. حصل لي ايه ده كله ليه؟ معقولة ده اللي بيجرالي؟ فاكرك لو حتى مش فاكرني، وهواك جوايا محتاجالك. لو تعرف قد ايه وحشني وحموت عليك. مش عارفة ازاي بعدت عني وقدرت تعيش في يوم حياتك. ده انا لو يا حبيبي عايشة بعدك على حبي ليك. في كل طريق مشيت معاك بنادي عليك، في كل الناس بشبه فيك ومش بلاقيك. ليه عم تطلعينا من ال mood؟ عم خليك تغني غنية كاملة لحتى تفوتي بال mood، بتطلعي حالك وعم بتطلعينا من ال mood. والله ليه مش نطلع في حالي ولا نطلع فيكم. اما تذكرت يا استاذ لما قلت déjà مخنوق، حطيت حطيت روحي نشاز غريب معناتها. غنية بلا موسيقى. أنا اجوا الشباب الجيتارات ولا بعد؟ ما في. شو عم بيلبسوا تحت يعني؟ ما بعرف، ما في ندوة، احنا ضلينا هون. أظن مع ريسار بس، أو إشي ما بعرف. بين بإيش أنا راح أغني ولا لسه؟ هلا بنعرف عشية.